انسى الطرق القديمة ونظف بطريقة سليمة وصحية، efficace و écologique بال pierre d'argent. تنظيف بلاش فوسفات، بلاش produits chimiques وبلاش détergent، خاطر ال pierre d'argent متكونة كان من المواد الطبيعية. بل الشيفونة بشوية ماء، عدي الشيفونة على ال pierre d'argent بالباهي كيما هكا. توا افركها مليح باش تنحي الاوساخ و les oxydations ومن بعد شلل، وهكا ال pierre d'argent تنظف، تحمي وتلمع. وبالنسبة للشيفونه نتاعها باش تقعد تستعملها ديما، على شرط انك تغسلها مليح بعد كل استعمال. l'efficacité نتاع ال pierre d'argent تخليك تستعملها على برشا حاجات يصعب تنظيفها ببرودويات اخرين، كيما الفضه، النحاس، الكروم و même حتى l'inox. Vu l'efficacité نتاع ال pierre d'argent، من غير ما تشعر باش تقول يلزمني نستعملها في تنظيف برشا حكايات في الدار. كما شفنا، ال pierre d'argent تنظف، تحمي وتلمع، وزادت تنحي ال déchets اللاصق وال graisse كيما على باب ال four هذايا. بعد ما تقوم ال pierre d'argent بالمهام نتاعها، يتكون automatiquement un film de protection على البلايص اللي نظفناها. شفتوا كيفاش تستينا ال pierre d'argent على بلايص يلمعوا، satinés و même حتى mat اللي كان عندنا مشاكل في تنظيفهم. ال pierre d'argent تستعملوا على اي surface moderne، كيما البلار، الزليز، PVC و même حتى les stratifiés. ال produit نتاعنا ياسر efficace، ينظف من القاع لل plafond من غير حتى trace. الاستعمال نتاع ال pierre d'argent ما عندوش limite. Pierre d'argent تنظف من غير ما تخبش وتزيد تخرجك من برشا مواقف صعيبة و délicates. الصابون الشايح و les traces نتاع ال calcaire حتى هما زاده ما عادش باش تلقاوهم. رغي، نظف، شلل وشيح مليح، وهكا امورك واضحة وكل شيء نظيف. مع ال pierre d'argent الاستعمال ما يتطلب حتى شيء، لا فيه risque لا فيه produit chimique، خاطر ال pierre d'argent استعمالها simple et pratique. ال pierre d'argent باش تربحنا في برشا économies، على خاطرها باش تعوض لنا toutes les autres produits، كيما من داخل كيما من برا. ال pierre d'argent ما تقفش على التنظيف وديما efficace. و déjà فما برشا ناس استعملوا ال pierre d'argent استعمال يومي، هذاك علاش وقيت باش تستعمل ال pierre d'argent وتتمتع بتنظيف efficace و naturel من غير ما.